حنا غادي لل train. نمرة 5 وصلنا لل train. حطو la valise، هاش كنديرو شي صغيور. يا So big. Yeah. Our room for next 17 hour. عطينا هاد التقيوتات. هذا غيكون الماكلة. Light breakfast. Food in the morning, breakfast for the week. Okay, thank you. راه الشهر خصني نشوف prise، يعني ها هو prise هنايا هكا، ها هو شوف، خصنا نشوف واش خدام ولا ما خدامش. هي la chambre ديالنا، 4 بلايص، 1 2 3 و4 الفوق. درنا ال départ الحمد لله، وحدي في la cabine. نتحركو جا شوية موسخ لاني هانيه، واحد شوية بداو يبانو لنا المناظر، وغير دابا مع ال climat كاين la clim. اليوم غنعس هنايا يبان ليا، ولا نقدر نطلع للفوق مع مبرده، ولا هذا راه واقيلا راه تيطلع. غنعيط لشي واحد، نقول شي واحد في ال responsable، نعيط ليه نقول ليه طلع هذا الفوق comme ça يهبط عندها، وكاين ال climatiseur الفوق. Top départ هادي دابا، شوفوا معاش درت départ 6، مشينا شوية بكري كاع، راه كان 6 وقسم، 6 وقسم normalement départ، درنا 4 دقائق en avance. هذا ما كان داكشي علاش ديما الواحد يجي بكري، ما يجيش حتى لاخر لحظة. حنا جينا ساعة قبل، كلينا ارتاحينا، درنا شوية في la gare، la gare صغيرة، عقلتو على la gare ديال لاكدال شحال هادي، بحال هاديك، بحال صغيرة. المهم غنعس غنفيق على خاطري. نسيت ما نقول لكم الثمن ديال هاد ال train هو كيهز 4 البلايص، كاين كابين ديال 2 وكاين كابين ديال 4 وكاين بلايص جالسين. واحد شوية غندور دابا، شوية غندور في ال train، ندور نشوف ال train كي داير، نصورو لكم وداكشي قبل ما نعس. الصراحة هادي la cabine ديال 4 كلها كيخلص بلاصتو، ولكن الكابين ديال 2 الا كنتي بوحدك خاص تخلص 2 بلايص. والحمد لله خدينا 4 البلايص وحنا بوحديتنا. ديال هاد ال ride هادي 700 درهم، منها كدوز ليلة بحال جالس في اوتيل، ومنها م transporté، فهمتي، بحال زعما فعوض ما غادي تاخد طيارة ب 600 درهم ولا واحد 500 درهم بال bagage ديالك، وغتزيد عليها ليلة في لوطيل، غادي تفوت 700 درهم. اللهم الواحد يمشي م transporté وبركة من داك الطيران في السماء واللعيبات، نشدو شوية للارض. يلا راه نوريكم ال train، ندور شوية ال train ونوريكم كي داير. كبير تبارك الله. train قدو قداش. من بعد تينعس كلشي ونوضو. دابا قضية عامرة راكم عارفين، ما عنديش مع الزحام. ال train بدا كيتمشى بشوية، يمكن غادي يوقف شي محطة ولا شي حاجة، نعاودو نرجعو نشدو بلاصتنا. خلينا حوايجنا تما بوحدنا بوحدهم، هذاك الشيء راه الامن والامان. ال train ما عندك فين تعلق. انا باقي خصني réserver la chambre ديالي في هانوي. حنا غاديين دابا ان شاء الله لهانوي. في الاخر ديال ال train خصني نضرب ال train كامل 26 كيلومتر في الساعة. هادو ال VIP. هادي deux personnes VIP. كنت باغي ناخد في الاول الساعة ملي كتولي تخلص، لازم الساعة ملي كتبدي تولي تخلص على جوج الناس شوية قاصحة. بديت كنشم ريحه الماكلة، جبت لي الجوع، نمشي ناكل، نشعل PC نتشيلي واحد شوية واني معاكم. كنا في 7. شي قضية نقية، الرخام، ها الرخام. كون غير كانت شي دوش هنايا صراحة تكون مزيانه. الحمد لله بعدا غير على هادشي اللي عندنا دابا. ها هي ال chambre ديالي الله. خصني نصلي المغرب. الرز، البيض والخس، وعاد كي درت الدجاج. انا قلت لهم بغيت الدجاج ماشي حلال. هاتيبقى دارني راسي. بغيت نشوف هاد الابه ديال الفطور شنو فيه. عندنا هاد الكشير، عندنا هادي شيبس، حليب، خبز، طرشي، مندارينا، confiture، زبدة، بنين. شي الاخر ما يبقاش. مهلين اخي، والله الا مهلين. كويس حبيبي، ما كنتش ناخد انايا باش طون الحمد لله. حتى هي كتبقى ماكله، الا ما كايناش دابا راه غناكلوها من دابا. هذا inclus، هذا حتى للصباح وناخدو. هادي دابا بالضبط هادي 8 وقسمين. لا المغرب وصلنا العشاء، جيبو تركيله في ال train ونقارنوه عاوتاني مع الترانات ديالنا. حنا ما عندناش شي، خصنا شي train من طنجة حتى للداخله ولا حتى للكويره، يعني قادو الكويره وصلوا للداخله، من طنجة للداخله. هي الناس كتمشي على رجليها حفيانه في ال train. صافي هذا الكلاقات PC. هذه اهم حاجة ملي تكونوا مسافرين، ديما ديوها معكم ال rallonge ديالك. هنايا الضو ديالك، واحد ال QR code انا ما عرفتش ديالاش، فيما clim هي الفوق، هذاك ال baffle اللي كي annoncer فين وصلنا محطة وداكشي. كاين ال rideau، ال rideau كدير كتصب، وهذا ما كان. هو ماشي obligatoire زعما تحيد السبرديله، ولكن ال confort. انت راه عندنا 17 ساعة هنايا. وواحد القضية في الشمال في هانوي كتكون القضية باردة، فهمتي، كيكون شوية البرد par rapport الجنوب. حنا غنشوفو دابا هادشي علاش في météo، ولكن انا ما كنثقش في météo. météo كدير لك كاينه الشتا، وما كاين في الحقيقة ما كايناش. في دانانغ كانوا دايرين سيمانه كاملة فيها الشتا في دانانغ، السما زرقاء، ما كاينش سحاب، الجو سخون، الماء سخون، البحر. تعجبني انا الجو بحال هكا، كيبقى لك زعما فهمتي كتقدر دير des activités، ماشي بحال ملي كتكون الشتا خاصك تمشي تدرك وتمشي لشي مول ولا شي سوق مسدود، ولا كتبقى كاع في la chambre. ولا شحال من واحد كيبقى يدير بحال هكا ما كتبانش شي، كتبرك عليه مزيان. تكوازينه تحلية، كتبرك عليها مزيان وكدير التصوير، هي كتحل. نمشيو نجيبو دابا دويره، الناس نعسو، انا ضرب شوية. نمشيو حتى للراس ديال ال train فين كاين القهوة، المقصف ديالهم كيفاش داير. هاد البلاصة تيكميو فيها. كلشي سد عليه، وإلا كان كلشي محلول. ما كيعجبنيش ندي الناس صحاب البيرة راه كيعطيو بيرة فابور. هنايا انا خديت عصير الليمون، la vitesse ديالو 40 كيلومتر في الساعة، وديما كتلقى طواليت هنا قوية. كاين des cabines moins spacieuses، حنا خدينا cabine moyenne كاع، ما خديناش les cabines VIP، ما خديناش cabine حشرة. ها هو جاي البير، واخا ديال البير. Comme les autres chambres. دابا المشكلة ملي تيكونوا بزاف ديال تيكونوا 4 في la chambre، شي باغي ينعس، شي باغي يشعل الضو، شي باغي فريقه فايق. La plupart دابا اللي كندوز عليهم تيكون فيهم الضو شاعل، الناس ناعسين، شي ناعس مدرك مصايب داك اللعبة ديال الطيارة. حمدتك ربي وشكرتك، الحمد لله عطيتينا cabine بوحدنا، ما يديرونجينا حد، ما نديرونجيو حد. وصلنا للراس. Hello. Hello. Oh no. No no. Okay. ممنوع التصوير هنايا. صداع. انا عرفتي شنو؟ هاد القنت هذا وقيلا تجمعوا فيه غير les Asiatiques، حيت اي cabine كندوز حداه هنايا فيها les Asiatiques، وحنايا ملي كندوز من حدا ال cabine ديالي كنلقاها اوروبية، جامعين كل continent بوحدهم، ولكن ما كاينش l'Afrique malheureusement. المشكلة هو ملي كتبغي دوز كتلقى داكشي الزحام، شي كتبقى تاحس الدراري. عييت. 2000 years later. زوينة الناس متفقين هادشي. السلام. احسن ليا من الطيارة صراحه، واخا الوقت بزاف ارتاحيت rechargيت. اليوم ولا غدا غنوصل نص ديال ال séjour، نرتاحو شوية. عطيني شي بلاصة فيها الصفوريه ولا الحمريه، كلشي خضر، كلشي خضر. بلاصة وحده فيها الحمر. قربنا نوصل لهانوي، قربنا بواحد النعسه يا سلام، كنت محتاج لهاد النعسه هادي. كل مرة كنفيق بكري كنفيق بكري كنفيق بكري ما كنصبحش ناعس، هادشي علاش ما خدتش الطيارة خديت ال train. حنا بقينا والو نوصلو واحد 3 ساعة بحال هكاك، والصداع بزاف هنايا. هاهي بلاصتي كنت ناعس، يلا توقدنا شوية وغسلت وجهي وداكشي. حنا وصلنا لهانوي، هذا هو ال train اللي كنا فيه، هادي هي المحطة. دابا المشكلة هو كاينش l'ascenseur، غنطلعو بالدروج. شو دابا نخرجوا وناخذوا الطاكسي ديالنا لوطيل. على الله على الله تكون la chambre واجدة، نقدروا ناخذوا نحطوا bagages ديكشي، ندوش نصلي، موراها نخرجوا. هادشي باش ما نبقاوش نتسناو حدا لوطيل وداكشي. هاي la gare هنايا، ناخذ قهوة، نشربوا شي قهوة بعدا نفيقوا بها، وعاد ديك الساعة نمشيو لوطيل، حيت en même temps باش n'éviter عاوتاني حتى داك نبقاو نتسناو. ها هي قهوتي وجدات. Thank you. للمعلومة فيتنام من البلدان ديال البلدان اللي كيصاوبوا القهوة، les producteurs ديال القهوة من top 10 mondial ولا كاع top 5 mondial اللي كيصاوبوا القهوة مزيان. ديكم باش n'éviterو جينا القهوة باش n'éviterو داك المشكل ديال بقى تسنى على بيت ما توجد la chambre وتضيع الوقت وانت جالس في لوطيل وداكشي. اللهم تاخد قهوة وتمشي تلقى la chambre واجدة. هادي من جهة، ومن جهة اخرى هي ملي كتخرج تخرج شحال هادي كتخرج كتلقى الناس طاكسي، تجيب طاكسي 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 طاكسي. وهذا الشيء علاش بدنا نجيو لهنا نجلسو شوية تخوى القضية ونعاودو نرجعو، حيت تما كياخدو الطاكسيات. غنشوف l'application شحال كتقول في الثمن، وغنشوف هو شحال تيقول في الثمن، وغنعطيه ثمن اقل من l'application باش يلاه يوصلوا للثمن ديال l'application. ما كانش ما بغاش راه غن commander من l'application صافي. يلاه ناخد قهوتي بعدا نفيق شوية. الحمد لله نعس مزيان، ال trajet داز موت بخير. الا كنت نعاودها مرة اخرى. هاد ال train هذا عجبني احسن من طيارة، داك stress l'aéroport وكذا وال sécurité والعيبات وقوه البشر والاثمنه غاليين. هذا ال train بعدا صراحة زوين، كتبات فيه وكت transporta. هذا هو ال plan، وتهلاو تنتلاقاو من بعد.